السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شاركت معكم لي موديل اللي غادي نخدموا للكليان ان شاء الله سيغ كوموند. دابا بدينا على بركه الله باش نخدموا هذا الشيء. بدينا بالقفطان ديال الجوهره. بالنسبه لطريقه الفصاله حتى بديت كنفصل وتفكرت شي بنات كيصيفطوا لي في الواتساب كيقولوا لي عافاك كيفاش نفصلوا القفطان. انا هذا الفيديو غادي نديرو معكم ان شاء الله جوج ديال سميتو غنقسموا لكم على جوج فيديوهات ان شاء الله. بالنسبه بعد ما تكوني شديتي المقاسات وقديتي الامور ديالك وكتبتي كلشي في الورقه وخديتي الثوب، كنطويو الثوب على جوج على الطول ديالو تنكيس. غادي ناخذ اول حاجه اللي هي الطول ديال الكليانه، كنزيدو عليه ما بين 7 حتى ل 10 سنتيم. مبتدئه من الاحسن تزيد 10 سنتيم، وعلى حسب عاوتاني الثوب. راه الا كان ما كافيناش راه ما نقدروش نزيدو 10. بعض المرات راه كنضطروا نزيدو غير 3 وندوزوه بالماكينه ولا ندوزوه بالايد، كتجي ديك التكفيفه قصيره. علاش؟ لانه الثوب كيكون ما كافيناش في الطول. قبل ما تخدموا ضروري تعبروا الثوب تشوفوا واش غادي يقد ولا لا. بالنسبه الثوب بعد ما طويناه على جوج على الطول، كنعبروا من هنا من هاد البلاصه، كنمشيو نحدو فين غادي تجينا الطول زائد لوغلي. عندنا هنا متر و50 جاتنا في هاد البلاصه. من هنا من غادي نبداو الكتاف ديالنا، كنديروا الكتاف عندنا فيهم 42، نقسموهم على جوج 21 زائد جوج سنتيم هي 22. كنحطوا 22، كناخذوا هنايا 7 سنتيم وكنهبطوا من هنا لهنا ب 3 سنتيم. كنطيحوا الكتف هنا. بالنسبه لهذا قفطان غادي نهبطوا هنايا ب 14 سنتيم وغادي نديرو كول في. كان داير راه حنا غنديروه دائري. كنهبطوا من هنايا فين هبطنا بديك 3 ديال الكتف، فين نزلناه كنهبطوا 23 سنتيم وكناخذوا العبار ديال الصدر زائد 2 سنتيم. عندنا 30 زائد 2 32. عاود باش نحدوا الحزام كنهبطوا من هنا لهنا ب 40، ولا كنجيو لهاد البلاصه كنهبطوا ب 10. والعبار تاع الصدر كنقصوا منه 2 سنتيم ولا سنتيم. كنحدوا الحزام ومن هذيك العشرة كنهبطوا ب 20 سنتيم. كنحدوا ليه هونش عندنا فيهم 33 زائد 2 سنتيم هي 34. بالنسبه للجلال الا كنا غنديروا الفتحات في الجناب كنزيدوا 5 سنتيم. كنا غنديروا الايفازي كنزيدوا 10 سنتيم. كنا غنديروا الفتحه القدام كنزيدوا 7 سنتيم ولا 8 سنتيم. نتمنى يكون مفهوم. دابا انا من بعد ما تراسيت غادي ندوز باش نقاد الجلال هنا باش ما يجيونيش دوك الجناب طايحين في هاد البلاصه. غادي نطلع هنايا بواحد 4 سنتيم على حسب العرض، كنجيبها للنصف هنايا صافي. وغادي نقطع وغادي ندوز باش نفصل الظهر. دابا انا غادي نقطع وغادي نخليكم باش نكمل معكم الدرس ان شاء الله باش غادي نفصل الظهر. يعني نقطع ونرجع معكم. ها هو بعد ما قطعناه. بالنسبه هاد الامام غنحيدو وحده وهذه غنديروها معكوسه بحال هكا. هي كانت هكا حنا غنهزوها بحال هكا وغادي نقادو هاد الظهر هذا. المهم بعد ما قادينا الدوفا ديال الظهر درنا الدوفات ديال القدام، خدينا الربع حطيناه خرجنا 1 سنتيم. كنطلعوا بواحد سنتيم هنا في الظهر. هاد الخط اللي تيمشي نيشان كنهبطوه بجوج سنتيم اللي كنقطعوه بحال هكا. كنجيو هنا للنصف كنخرجوا 1 سنتيم كنطلعوا ازيرو كنخرجوا هنا ازيرو وكنهبطوا. نتمنى يكون واضح. كي قلت لكم البنات راه غير طلبوني شي بنات في الواتساب ودرت لهم هذا الفيديو في هذه القناه ديال طريقه التفصيل ديال القفطان. راه عندي قناه اخرى اللي تعليميه درتها خصيصا للبنات بزاف كيطلبوني
وقلت علاش ما نديرش لهم قناه اخرى ونخلي هذه باغا نبقى نبارطاجي فيها غير الموديلات اللي كنخدم، ما بغيتش نخلطها بين الفصاله وهذا. ولكن دابا انا درت لكم هذا الدرس ان شاء الله، والمره الجايه ان شاء الله اللي بغات شي حاجه غادي نبارطاجيها معاها في القناه الاخرى. والرابط ديال القناه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف ديال القناه وديال الفيديوهات ان شاء الله. المهم انا غادي نقطع وغادي نرجع معكم للكمام. بالنسبه للكمام كنطويو الثوب اللي كيبقى لينا على 4. الجهه المسدوده ركزوا معايا باش ما تغلطوش، كيف حاطه انا الثوب حطوه حتى نتوما. هاد الجهه المسدوده تكون لعندك، وهنا كتكون عندنا زاويه قائمه كنديروا خط باش كنقادو الثوب الا يكون مديكالي باش ما يجيناش كم ماشي بحالكم. كنعبروا من هنا الطول، عندنا الطول زائد 2 سنتيم، عندنا هنا 60 زائد 2 62. كنعاود ناخذ خط اخر بحال كنديروا مستطيل فيه عباره التركيز على طول الكم. هنا هاد البلاصه عندنا في التركيز ديالنا 28، كنحطوا هنا 28. كنجيو لهاد النقطه هنا كنهبطوا ب 14 سنتيم، كنحدوا النقطه ديال 14 سنتيم. كنجيو هنا كنديروا 3 سنتيم هاد البلاصه باش ما كتجيناش هنا في. كنلاقيو هاد النقطه مع ديك النقطه ديال 14 سنتيم خط، كنقسموها لاربع نقط متساويه. وكنجيو هنايا لهاد بعد ما كنكونوا حددنا دوك 4 النقاط، هاد النقطه لا النقطه اللي المواليه كنطلعوا هنا عند هاد الخط ب2 سنتيم. هذه كنفوتوها كنجيو لهاد الاخرى كندخلوا عند الكم لداخل ب2 سنتيم. كنستغناو على دوك النقط اللي طلعنا فيهم بجوج وهبطنا بجوج، كنستغناو على النقط الاصليه. كنلاقيو النقط مع هذاك الانحناء ديال الكم كنلاقيوه على النقط اللي طلعنا فيهم بجوج وهبطنا بجوج، يعني النقط الجديده الاولى كنستغناو عليها. كنجيو من هاد 3 سنتيم كنديروا خط مع هنا فين طلعنا بجوج، كنمشيو لهذه اللي نقصناها كنحطوا فيها نيشان على النقطه نيشان، وكنجيو للنقطه المواليه اللي دخلنا في الكم بجوج وكنمشيو هنا للنقطه ديال 14. انا غادي نصايب هذه المرحله ونحدد النقط ونوريكم كيفاش كنطراسيوها بالستيل. نتمنى يكون واضح. ها هي 3 كنجيو بحال هكا فين طلعنا هنا بواحد، كنجيو لهاد النقطه هذه كنمشيو للنقط الاخرى بحال هكا. نتمنى يكون واضح لكم. هذه هي اللي غتقطع بالمقص. والعرض ديال الكم فين كاين عندنا 62 غادي نديرو 20. ودابا حنت هذا قفطان بالجلابه ديالو، الجلابه هي اللي غنديرو فيها 20، القفطان غنديرو فيه غير 18 باش يجينا القفطان باين وزوين. وبالنسبه للجلابه غنديرو فيها في طول الكم ديالها غير 61، غنقصو سنتيم. انا غادي نقطع ونوريكم الشكل النهائي ديالو. قبل ما نقطع نسيت ما قلتش لكم بلي كتحدوا راس الكم. بالنسبه لهاد البلاصه هنا مع هنا اللي عندها هذا تستعملوا تحطوا بهذه الطريقه، اللي ما عندهاش هذا تقدر دير المترو هنا مع ديك النقطه وتجي للنصف، تحدد النصف وتدخل الى السيده غليظه تدخل ليها ب1 سنتيم، الى مايان تدخل بجوج، الى ضعيفه رقيقه تدخل ب3. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الكم ديالنا. دابا ملي غنفصلوا عليه الجلابه ضروري هنا هذا درنا فيه 18، الاخر خصنا نديرو فيه 20، وفي الطول نقصو باش يجينا القفطان هنا والجلابه هنا باش يجينا ان شاء الله زوين. حيت الا ما درتيش هاد المرحله ما كيطلعش زوين، كيبقى داك الكم كيدور وكتجي الجلابه طويله على القفطان ما كيبانش القفطان. ضروري خصك ديري بحال هكا باش تجيك مزيان. المهم ملي غادي يسالي هادشي ان شاء الله غادي نبارطاجيه معاكم. اللي بغات تعلم الفصاله راه غادي نخلي لكم صندوق الوصف القناه الاخرى التعليميه ان شاء الله غادي نعلمكم. ودعوا معنا غير بدعوات الخير ان شاء الله. صافي والله يبعد علينا ولاد الحرام والله يسهل لينا.